امين كي محمد الله يرحمهم. Bon، ال chauffeur ما نعرفهاش، ما نقدرش نشهد عليه، انت بالك تعرفها تشهد عليه، بصح لا انا لا لا. نشهد عليهم. السيد شوفير. في المصحف غير محمد وامين، اقسم بالله الذي خلق الدنيا والدين ما يديروا حاجه. شوف، محمد وامين زوج تاع شاشرة يبغوا الموسيقى. هذا ما كان. وامين، كي امين كي محمد، في زوج يبغوا موسيقى وتلاقاو parce que ولات فاميليا وتفاهموا في العقليه، راك فاهم؟ كيف كيف تفاهموا ولا صحاب ولا موسيقى ولا ديما في رحبه، راك فاهمني؟ ومكتوب خويا، وكيما قال الورقة تاعهم طاحت. صح، كان بيروح يركب في بلاصة وامين بيركب في بلاصه. راح امين، محمد كان رايح مع هاد السوري، وامين بيروح مع واحد اخر اسمه رضا. رضا راح يجيب l'auto، واحد كان داخل بالله عليه بالله عليه، ما جا عاود رجع. امين شادر ركب مع محمد في ديك l'auto مع السوري. رضا جا راح يحوس على امين، امين ركب، راك فاهم؟ واه. ما قادش يقارع. ما قادش يروح مع الاخر، راح مع هذا. لا، هو الاخر غير راح يجيب l'auto، قال له خارع لي. امين تقلق، هي مكتوب، هي ماشي تقلق، هي مكتوب. ما راحش مع الشوفير. ربي كاتب له مسكين باش ربي كتب له. والله خوتي ما كانوا شاربين، ما كانوا.